الصراحة انا واحد من الناس اللي ما كانش باغي المونديال يسالي، ماشي حيت باغي نزيد نتفرج في ماتشات بزاف، وانما باش نزيد نشوف la créativité ديال les brands الكبار العالميين، حيت داكشي اللي داروا في هذا المونديال vraiment شي حاجة اللي واعرة واعرة بزاف. ومن بين احسن الاشهارات اللي شفت هو الاشهار اللي دارت ريكسونا. ما عرفتش واش رديتوا ليه البال ولا لا، ولكن vraiment هاد les brands العالميين عندهم ناس خدامين في les départements de marketing اللي كيفكروا out of the box، ما عمرهم تيديروا شي فكرة déjà رايجه ولا كاينه في السوق، وانما ديما كيفكروا خارج الصندوق. وهادشي اللي عجبني انا بزاف في هذا المونديال هذا، داكشي علاش ما كنتش باغي يسالي، كنت بغيت نجي نشوف افكار اخرى ابداعي، افكار ابداعية اخرى باش نقدر انني نستافد في ال côté marketing. كيف ما كتعرفوا ان الفيفا منعات الاشهارات يداروا في التونيات ديال المنتخبات اللي مشاركة في هذا المونديال. ريكسونا لقات واحد الثغرة قانونية بلا ما تدخل في صراعات مع الفيفا، هي انها مشات دارت الاشهارات في التونيات ديال الحكام، وبالضبط بالضبط في البلاصة فين كدار ال déodorant. الا شفتوا دابا ورجعتوا الفيديوهات ديال الحكام، ولا بالضبط الحكم الرابع فاش كان كيهز temps additionnel، ولا فاش كان كيدير ال changement ولا شي حاجة يبدل الارقام ولا شي حاجه، كانت كتلقاو مكتوبة هنايا ريكسونا، ديما مكتوبة هنايا ريكسونا. مشاو بالضبط فيزاو البلاصة اللي هي la spécialité ديال le produit ديالهم. Vraiment ذكاء تسويقي هارب هارب بزاف. هو الصراحة ماشي جديد، ولكن انا يلاه اكتشفتو في هذا المونديال، حيت هما هاد l'innovation ديال هاد la campagne marketing كانوا داروها في شحال هادي، في شي 5 سنين دابا، وكانوا عطاوها سميه، واللي السمية طبعات ليهم هما، حيت الصراحة الذكاء التسويقي اللي هارب، واللي سماوها ال Petvertising. جمعوا ما بين كلمة ديال البيطان زعما وال advertising، يعني دمجوا جوج كلمات ب l'anglais وعطاوهم سميه ديال هاد l'innovation marketing اللي داروا. Vraiment هادشي الصراحة انا كيعجبني بزاف نقراه ونشوفو ونكتشفو، حيت كنستافد بزاف صراحه. ما تنساوش الى يلا عرفتوا هاد المعلومه، j'aime، commentaire، وبارطاجيو فيديو. تشاو.